عليه. Bon قاديرو على بالك خونا وكذا، ça fait plaisir، déjà وليد بليده. وكاين واحد l'anecdote شابه مع قاديرو d'ailleurs، كي خرج من l'USMB تما، ما نقولكش بلي انا اللي رايت عليه، بصح كان عندي شوية جزء من الراي. Bon تسمع بدران هذه باش تفهم، باش يعرفوا الناس بلي انا قبيح، طلقتك balle au pied. المهم يا خويا ça fait plaisir، انا فرحانين به، مبروك علينا. وهو شغل déjà هو وكاع l'équipe nationale سلموا عليهم، راك فاهم. كيما قلت لهم بوقرة l'équipe nationale جاتو شابه، من بدران الزواج جاه شباب، وان شاء الله ربي يبارك له وعقوبه لينا، فاهم. انا مازال ما تزوجش على بالك، جاب ربي سمانه جاي. خديجه. قالت خديجه. Bon l'essentiel voilà، ونحيو كاع l'équipe تاعنا، وان شاء الله عقوبه Coupe d'Afrique نزيدو نفرحوا beaucoup. ان شاء الله. هذه هي، ربي يحفظكم l'équipe.